Est-ce que vous êtes là? Non. C'est quoi cette ambiance? Est-ce que vous êtes là? Tout le monde, Nazarté, est-ce que vous êtes là? كيفاش لقيت اليوم الاستقبال من جمعية Apoderitus؟ والله اليوم عرض معناها نجم نقول انا تاريخي، فرحان برشا لانه اول مرة نعرض الزمقري في بنزرت، وهذا grâce للجمعية ايبو اللي اعطتنا الفرصة هذه باش نقابلوا الجمهور هذا العزيز اللي زاد فاجئني مرة اخرى، خاطر متكون تبارك الله 80% او اكثر كله نساء، donc حاجة حلوة برشا. العرض تعدى ممتاز للغاية ورينا مع بعضنا معناها رد فعل ال public par rapport لل spectacle، donc حاجة حلوة برشا برشا برشا. زاد رينا حتى التفاعل نتاع العباد بعد spectacle، قداش قاعدوا يصفقوا قداش قاعدوا يتصوروا معايا، donc هذا ان دل على شيء فهو يدل على انه العرض نجح، وهذا المهم انه العباد اللي جات surtout تفاعلت مع العمل وخرجت فرحانة. قلت لك خلي ال poursuite غادي يا سيدي 35 تجربة في المسرح ومازلت ما تعرفش تفرق ما بين غادي وهوني، خلي ال poursuite غادي. Voilà. مهدي بن الناطق الرسمي نتاع Apoderitus، مرحبا بك على بزرتا بلوج. مرحبا بك ايوب، ومرحبا بزرتا بلوج، ومرحبا ب les internautes اللي يتفرجوا فينا. يعطيك الصحة. تحكينا شوية على التظاهرة نتاع اليوم. Donc بعد النجاح اللي حققناه في العرض الاولاني نتاع الكروسه في بنزرت، قلنا مادام البنزرتيه عندهم هالغرام للمسرح ويجيو ويلبيو دعوه للمسرح، يلبيو دعوه مش للمسرح هكا هو، لا، اما يلبيو دعوه للجمعيات اللي مستحقه فلوس باش تنجم تكمل تخدم. الجمعية نتاعنا والحمد لله يعني قاعدين نمشيو في البرنامج اللي سطرناه نتاع 2013 بالخطوه بالخطوه. الحكاية يصير نلعبوا توا ولا الحكاية يصير مرة الناس قاعدين نتذكرهم هذوما خاصة تاع الصف الاولى ب 20. حقيقي هاني لاباس عليهم، يحبوا يتفرجوا في مسرحية باهيه مش ياخذوا لنا المنويات بالضبط. تحكي لنا المسرحية نتاع اليوم كيفاش حضرتوا لها؟ والله هي داخله في نطاق برنامجنا كجمعية، نحبوا ننشطوا مدينة بنزرت ثقافيا، خاطر مواطنين مدينة بنزرت نقولوها الكلمة يقعدوا يستناو الصيف باش يتفرجوا في العروض هذيا. قلنا علاش لا، مادام العرض موجود، هذا العرض بدا من سبتمبر ولا اكتوبر، قلنا نجيبوه لبنزرت، نسقنا مع دالي مع شركة الانتاج نتاعو وجبناه، وهاكم ريتوا الاقبال كان ماهوش خايب، و derrière ça زاد aussi فما زاد ماذا بينا نحاولوا ندخلوا مداخيل تعاوننا على الاعمال التنموية والخيريه للجمعية.